السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لا كيسيون 2 و لا كيسيون 3 من هاد لابليكاسيون هادي. في لا فيديو اللي فات راه خدمت معكم لا كيسيون الاولانيه، وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نبدا معكم لو ريزونمون بار ريكيرونس. نرجعو دابا لا كيسيون 2 من لابليكاسيون هادي. ابليكاسيون تاع الريزونمون بار دي جونكسيون دي كا. مزيان، دونك قالوا لنا في لا كيسيون مونطري كو بور توت اكس ابارتين ا ار، من اخر بور توت اكس ان ريال، بغينا نمونطريو ديك لينيغاليتي. هادي ابليكاسيون تاعش؟ هادي ابليكاسيون تاع دي جونكسيون دي كا. دابا السؤال علاش غنستعملو هنا دي جونكسيون دي كا؟ الا رديتو البال هنا عندي بولينوم دو دوغري 2 وهنا عندي بينوم بولينوم دو دوغري 1، ولكن عليه هذيك لا فالور ابسولو. دونك باش نخدمو مرتاحين خصنا نحيدو ديك لا فالور ابسولو. لا فالور ابسولو تاع شي حاجه شنو كتساوي؟ على حساب لو سين تاع داكشي اللي لداخل. دونك هنايا لي كان لي غنديرو هي الا كان ديك اكس موان زا الا كانت بوزيتيف، هذه هي الكا الاولانيه، والكا الثانيه هي الا كانت اكس موان زا ستريكتومون نيجاتيف. ماشي مونطرون كو اش بغينا نمونطريو بان بور توت اكس ابارتين ا ار اون شنو لا فالور ابسولو تاع اكس موان زا est inférieur ou égal من x au carré moins 2x plus 2 par disjonction des cas. Donc on va dire au premier cas. شنو هي البروميير كا؟ هي سي إلا كان إكس موان زان بوزيتيف، بمعنى آخر إلا كان إكس سوبيريور من أن. قلنا باش نمونطري هاد لينيكاليتي في هاد لوكا هادي شنو غادي ندير؟ غنستعمل الريزونمون بار دي زيكيفالونس سكسيسيف. غنستعمل هاد الريزونمون هذا الريزونمون بار ايكيفالونس سكسيسيف. تبعوا معايا كيفاش غندير. غنمشي ننطلق من داكشي اللي بغيت نمونطري. قلنا شنو؟ سمحوا لي، لا فالور ابسولو تاع اكس موان زان انتيفيريور من اكس او كاري موان 2 اكس بلس 2 يتيكيفو ا. مزيان، دابا كي دايره اكس موان زان راه بوزيتيف، دونك لا فالور ابسولو تاع اكس موان زان غتكون هي اكس موان زان نيت انفيريور من مزيان اتيكيفو ا. ردوا معايا البال علاش هاد ليكيفالونس صحيحه؟ لان عندي الحق نمشي وعندي الحق نرجع. داكشي علاش درت ليكيفالونس. الا كان عندك الحق غير تمشي وما ترجعش كدير غير لامبليكاسيون. مزيان، اشنو غندير؟ هاد الكونتيتي غنديرها تجي، دوك غتبقى لي هنا زيرو، واش غيبقى هنا اكس او كاري موان 2 اكس بلس 2. هاد اكس غتولي موان اكس وهاد موان زا غتولي بلس 1. سي سولمونس. عاوتاني من هنا لهنا راه عندي الحق نمشي، ومن هنا لهنا عندي الحق نرجع. داكشي علاش درت هاد ليكيفالونس هاد. اكس او كاري ها هي موان 2 اكس موان اكس هي موان 3 اكس و 2 بلس ا هي بلس 3. دابا اش بغيت نمونطري؟ بغيت نمونطري بان هادي راه فري، وبغيت نمشي بلي زيكيفالونس سكسيسيف. دونك واحد الوقيته خصني نلقى شي حاجه اللي غتكون فري، حيت الا بقيت لقيت شي حاجه فري وعندي انا لي زيكيفالونس سكسيسيف دونك غتكون هادي حتى هي فري. هذا هو الهدف تاعي. اشنو غندير؟ هادي بولينوم دو دوغري 2 نحاول نلقى لا فورم كانونيك. عافاكم اللي باقي ما ضربتش لا فورم كانونيك خصو يضبطها. مزيان، دونك كيفاش غنلقى هنا لا فورم كانونيك؟ عندي هنا اكس او كاري. اشنو خص هادي باش تولي ايدونتيتي روماركابل؟ خصها واحد 2. دونك غندير موان، حيت عندي موان. ها هي 2، ها هي ديك لي اكس، ها هي ديك 3، ولكن هنا ملتيبلييت في 2 خصني نديفيزي عليها. مزيان، اش ولات دابا تكتبات هادي؟ اكس او كاري
موان 2 فوا اكس فوا ايكغيك. دابا هذيك 3 على 2 هي ايكغيك. اشنو خصها باش تولي ايدونتيتي روماركابل؟ خصني هنا 3 خصها ايكغيك وكاري، ها هي. ولكن ردوا معايا البال، هادي راه واخا ها هي بلس 3 ها هي، وهاد الكونتيتي هادي هادشي او كاري راه زدتو، خصني نقصو حيت ما كانش عندي في الاول. ايوا هنا لقيت لا فورم كانونيك. دونك هادي من هنا حتى لهنا هادي راها ايدونتيتي روماركابل، هي اكس مو. علاش مو؟ لان هنا كاينه موان 2 ولا كاينه مو 3 سور 2 لو تو او كاري اها بلس. غنحاول نحسب هادشي. دوك عطينا 3 موان 9 على 4. عافاكم كل مره خصك تفيريفي واش هاد ليكيفالونس اللي درتينا واش صحيح ولا لا. في هادو كاملين ديما عندي الحق نمشي وعندي الحق نرجع. داكشي علاش كندير هاد ليكيفالونس. من هنا عندي الحق نمشي، عندي هاد لامبليكاسيون هادي، وعندي الحق نرجع. داكشي علاش درت هاد لامبليكاسيون. دونك عندي ليكيفالونس، عندي دوبل امبليكاسيون بمعنى اخر ليكيفالونس. مزيان. نرجع هنا الدينوميناتور كومان. دونك غنملتيبلي في 4 ونديفيزي على 4. دونك 3 فوا 4 هي 12 موان 9 هي بلس 3 على 4. يلا تبعوا معايا دابا كي دايره هاد البروبوزيسيون هادي فري. دونك كيفاش غتكون هادي؟ غتكون هادي حتى هي فري. علاش؟ لان غادي بلي زيكيفالونس سكسيسيف. غندير واحد هنا واحد الريزومي. دونك لاحظوا معايا شنو غندير. x موان 1 انفيريور من x او كاري موان 2x بلس 2 بويسكو هنا عندي هادو كاملين سون دي زيكيفالونس. دونك غندير هنا ايتيكيفو ا ونكتب هاد. عندي هنا هاد ليكيفالونس صحيح لانني مونطريتو هنايا. كي دايره هادي فري. دونك كيفاش غتكون هادي؟ غتكون حتى هي فري. غنكتب هنايا دونك ولا الور اشنو مونطريت دابا؟ مونطريت بانه الا كان اكس سوبيريور من هادي راه فري. اشنو بقى ليا؟ بقى ليا نمونطريها بانها فري حتى الا كان اكس انفيريور ستريكتومون من الور اشنو لا فالور ابسولو تاع اكس موان 1 ايت انفيريور بلس 2 فوقاش سي الا كان اكس سوبيريور من هادي مونطريتها. هما قالوا لي بوغ توت اكس ابارتين انا دابا الله مونطريتها في الكا الاولانيه. غنمشي عاوتاني نمونطريها راه فري في الكا الثانيه. دابا شنو هي الكا؟ هي النيغاسيون تاع هادي هي اكس انفيريور ستريكتومون من شنو هي الكا الثانيه؟ قلنا هو الا كان هادشي درت هنا الا كانت الا كان بوزيتيف. دابا الا كان ستريكتومون نيجاتيف معنى اخر ملي كنقولها معنى اخر عندي ليكيفالونس الا كان اكس انفيريور ستريكتومون منها. قلنا لا فالور ابسولو تاع اكس موان 1 انفيريور ايكال من اكس او كاري موان 2 اكس بلس 2. بغيت نمونطري هادي راها فري في هاد الكا. غنمشي عاوتاني نستعمل الريزونمون بار ايكيفالونس سكسيسيف. هاد ليكيفالونس راه ماشي عجبتني وبقيت كنديرها لا، حيت هادشي اللي غندير هنا عندي الحق نمشي ليه وعندي الحق من هادشي نرجع لهادشي. اشنو غندير دابا كي دايره اكس موان 1 راه ستريكتومون نيجاتيف. دونك شحال غتكون كتساوي هاد لا فالور ابسولو؟ غتكون كتساوي موان وغنعوض لا فالور ابسولو بلي بارونتيز. يلا غنزل الكونتيتي وغندير لها جي. دوك غتبقى لي هنا زيرو. غتولي هنا اكس او كاري موان 2 اكس بلس 2 بلس اكس موان 1. غنحاول نجمع داكشي اللي ممكن يتجمع. دونك موان 2 اكس بلس اكس هي موان اكس 2 موان 1 هي بلس 1. دابا خصني نمونطري بان هذا راه بصح سوبيريور من زيرو. من هادي لهادي عندي الحق نمشي من هادي لهادي وعندي الحق نرجع. داكشي علاش هاد الكيفالونس صحيح.
من هنا عندي الحق نمشي من هادي لهادي وعندي الحق نرجع. داكشي علاش درت ليكيفالونس. سينو الا عندك الحق غير تمشي وما ترجعش عافاك دير غير لامبليكاسيون. شنو غندير؟ هادي بولينوم ديغري 2 باش نمونطريها بانها بصح هاد الكونتيتي راه بوزيتيف. غنمشي نستعمل لا فورم كانونيك. شنو خص هادي؟ ها هي 2 خصها، ها هي موان ودي خصها واحد 2. دونك غندير 2 فوا اكس، وانا هنا ملتيبلييت في 2 خصني نديفيزي عليها. دونك هادي كتكتب على شكل اكس او كاري موان 2 اكس فوا ايكغيك. دونك اشنو هي ايكغيك في هاد الحاله؟ هي ان دومي. اشنو خصها باش تولي اينوتيتي روماركابل؟ هي ايكغيك او كاري. ها انا زدتها، ها هي ديك بلس 1، ولكن هاد الكونتيتي زدتها خصني نقصها حيت غير انا اللي زدتها ما كانش عندي. من هنا حتى لهنا راه ايدونتيتي روماركابل هي اكس موان ان دومي لو تو او كار، وغنحسب هاد الشيء غتعطيني بلس 1 موان 1 سور 4. هنا غندير 4 على 4 من اخر تعطينا بلس 3 على 4. هاد الكونتيتي ستريكتومون بوزيتيف وهاد الكونتيتي بوزيتيف، دونك لا سوم راه بوزيتيف. دونك هادي كي دايره هادي فري. دونك كيفاش غتكون هادي فري؟ علاش؟ لان مشيت بلي زيكيفالونس سكسيسيف. دونك شوف معايا شنو غندير. دونك لا فالور ابسولو تاع اكس موان زان راها بصح انفيريور من اكس او كاري موان 2 اكس بلس 2. علاش قلت بان هادي فري؟ لان هادي راها عندي هنا ليكيفالونس مع هادي وهادي فري. دونك كيفاش غتكون هادي؟ غتكون فري، ولكن ما تنساوش غير في هاد الكا سي فوقاش الا كان اكس انفيريور ستريكتومون من 1. دونك واش كتلاحظوا هنا؟ هادي راها فري الا كان اكس انفيريور ستريكتومون من 1، و فري الا كانت اكس سوبيريور ستريكتومون من 1. دونك اش كتلاحظوا؟ بانها راها فري بوغ توت اكس من ار، حيت فري في الحالات بجوج، وهذوك هما الحالات اللي كاينين، ما كايناش شي كا ثالثه. غندير هنا واحد كونكليزيون عشان نكتب بان لا فالور ابسولو تاع اكس موان زان راها انفيريور من اكس او كاري موان 2 اكس بلس 2 اشنو بوغ توت اكس ابارتين ار، لان هذه صحيحه في لي كا بجوج، وهذوك هما اللي كاينين، ما كايناش شي كا واحده اخرى. بالنسبه لواحد اكس غيال كيف ما بغا يكون اكس ان غيال كاينين جوج حالات، يا غادي يكون انفيريور ستريكتومون من 1 او لا، او بيان غادي يكون سوبيريور من 1. هادو هما اللي كاينين، ما كايناش شي كا ثالثه. دونك هذه راه صحيحه بوغ توت اكس ابارتين ار. شنو استعملت هنا؟ استعملت الريزولمون بار ديسجونكسيون دي كا، وغنحاول نمشي معاكم تروازيام كيستيون نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. عطاونا تما سوا ان نونتي ناتوريل. مزيان. لا كيسيون اشنو قالوا لنا تما؟ قالوا لنا ديمونطري كو الا كان هذاك الان هذاك لونتي ناتوريل الا كان امبير الور سيكري سو لا فورم تاع 4 كا بلس 1 او 4 كا بلس 3 افيك كا ابارتين ان. هنا نورمالمون نقدر نجاوب بدو ميثود. هاد لا كيسيون نقدر نجاوب عليها بدو ميثود. نقدر نستعمل لا ديفيزيون اوكليديان تاع ديك ان على 4، غيكونوا عندي 3 كا على حساب داك لو ريست، غيكون يا كيساوي 0 ولا 1 ولا 2 ولا 3. واحد جوج شليكات ما يمكنش. علاش؟ لان ان امبير غيبقاو ليا غير دوك جوج شليكات. هذه بالنسبه ليسونسمون تحاولوا تفكروا في هاد الميثود. نقدر ندير لا ديفيزيون اوكليديان تاع ان على 4. هادشي دون ان اش غادي نلقى؟ دابري لا ديفيزيون اوكليديان تاع ان على 4 دون ان غادي نلقاو بانه il existe un seul couple K ou R appartient à n carré tel que n غيكون سيكري سو لا فورم تاع 4K بلس R، وهذاك ال R فيه 3 تاع فيه 4K حيت درت لا ديفيزيون على 4. هاد ال R يقدر يكون كيساوي 0 ou bien 1 2 3. هاد ال R هذا ديما كيكون انفيريور ستريكتومون من هاد ال 4. مزيان. الكال الاولانيه هو الا كان اخ كيساوي 0 اش غادي نلقى؟ غادي نلقاو بان ان الا يعوضوا اغ بصفر غنلقاو بان ان كيساوي 4 كا. وردوا معايا البال هاد الان هذا راه بير
وتمايا درنا الا كان ان امبير. دونك هاد الكا ما يمكنش، حيت اذا عندنا داك الان، حيت هذا شحال كيساوي هي 2 فوا 2 كا. ما يمكنش ان يكون كيتكتب على هذا الشكل. علاش؟ لان ما تنساوش بان عندنا ان مالو راه امبير، وهنا غنلقاو ان راه بير. من اخر عندي هنا واحد لابسور. دونك هاد الكا راه ما يمكنش. الكا الثانيه هو الا كان اخ كيساوي 1. اش غادي نلقاو؟ غنلقاو بان بعد هادي منين جتا دابري لا ديفيزيون اوكليديان، لا ديفيزيون دابري تيوريم دو لا ديفيزيون اوكليديان دون ان، هي منين جات هاد الكتابه وهاد الشروط هادو. دونك غنعوض الكا الا كان اخ يساوي 1. دونك عطينا هي 4 كا بلس 1، وهي هاد الكا اللي قالوا لنا هنايا. دونك حنا لقينا واحد الكا. دابا غنمشي للكا تروازيام كا، هو الا كان ان ايكال 2. غنلقى بان ان سيكري سو لا فورم تاع 4 كا بلس 2. ردوا معايا البال، هاد الان هذا راه بير. دونك ما يمكنش. علاش؟ لان ان امبير. دونك هاد الكا عاوتاني ما يمكنش. الكاتخيام كا هو الا كان ان ايكال 3. غنلقاو بان ان سيكري سو لا فورم تاع 4 كا بلس غنعوض ار ب 3، وهي هاد الكا اللي قالوا لنا هنايا. سمحوا لي هنايا، هي هاد الكا اللي قالوا لنا هنايا. هاهي هاد لي كا بجوج ما يمكنش. علاش؟ لان غادي نلقاو بان ان بير، وما تنساوش حنا تما راه قالوا لنا الا كان ان امبير. مزيان؟ فهمتوا هاد الشيء مزيان؟ ما فهمتوش غندير معكم ميثود اخرى. مزيان. اشنو تمايا اون كي داير داك ان مالو راه امبير ياك. الوغ اي دونك بوي اشنو هي لا ديفينيسيون تاع نونتي ناتوريل امبير؟ اش كيعني هادشي؟ الوغ اشنو؟ il existe un unique cas prime appartient ل n تلك اشنو؟ تلك n كيتكتب على شكل 2 كا. هاد الكا بريم هادي بلس 1. مزيان. دابا هذاك الكا بريم ابارتيان لان ياك. دونك غيكون فيه جوج حالات. عندنا هنا جوج لي كا. هذاك الكا بريم يقدر يكون بير او لا يقدر يكون امبير. غنمشيو للبروميير كا، هي سي الا كان ودي داك الكا بريم مالو بير. دابا ما كندويش على ان، كندوي على هذيك الكا اللي قلنا بانها راه غادي تكون بويسكو هاد ان امبير. دونك غيكون كيتكتب على هذا الشكل تيلكو داك الكا بريم ابارتي الان، وهذيك الكا بريم فيها جوج حالات، يقدر يكون بير يقدر يكون امبير. اها دابا الا كان كا بريم بير الوغ شنو غادي نلقاو بانه il existe واحد الكا ابارتي الان تيلكو اشنو تيلكو كا بريم كيساوي 2 كا، حيت قلنا بان كا بريم راه بير. دونك يكون كيتكتب على هذا الشكل. ورجعوا دابا وعوضوا هنا. الوغ اش غادي نلقاو؟ غادي نلقاو بان ان كيتكتب على شكل 2. اشنا هي كا بريم؟ هي 2 كا. وما تنساوش هاد بلس 1 هادي. دونك غادي نلقاو هي 4 كا بلس 1. هي هاد الكا هادي، هي هاد الكا الاولانيه. مزيان. دابا الا كان كا بريم امبير، دوزيام كا هي شنو؟ سي كا بريم مالو امبير. الوغ شنو غادي نلقاو بانه il existe واحد الكا من ان تيلكو شنو هي لا ديفينيسيون تاع كا بريم تاع كا بريم امبير. دونك غيكون كيتكتب على شكل 2 كا بلس 1. الوغ غنرجع دابا وغنعوض كا بريم داكشي اللي كتساوي هنا، غنعوضها هنا في هاد الكتابه هادي. الوغ شنو ان غيكون كيساوي 2. غنعوض كا بريم اللي هي 2 كا بلس 1، وما تنساوش هاد بلس 1 اللي كاين هنا. دونك 2 فوا 2 هي 4 كا، 2 فوا 1 هي 2، وما تنساوش هاد ال 1. دونك يكون كيتكتب على شكل 4 كا
بلس 3 وما تنساوش بان هذا الكا راه ابارتي لان وهذه هي الكا الثانيه هي. دونك الا كان شي ان امبير عندنا جوج حالات، يا غيكون كيتكتب على هذا الكا يا ولا هذا الكا. هادو هما جوج الحالات اللي كاينين. دونك راه مونطري لنا دابا لا كيسيون دابا غنمشي معكم لا كيسيون. كاينه هاد الميثود وكاينه قلت لكم كاينه هادي غنستعملوا فيها لا ديفيزيون كليديان على 4 دون ان. مزيان نمشي معكم دابا لا كيسيون بي. شنو قالوا لنا في لا كيسيون بي؟ هي ديدوير كو الا كان ان او كاري موان زيرو ني با ديفيزيبل بار 8 الور داك ان غادي يكون بير. مزيان اول حاجه اش غندير اون غنمشي الى رديتو البال هادشي اللي قالوا لنا في هاد لا كيسيون داكشي اللي قالوا لنا نلقاوه هذاك راه امبليكاسيون. علاش؟ لان كاين هذا الور هذا بويسكو كاين هذا الور دونك هادشي اللي كاين في هاد لا كيسيون نقدر نكتبوه على شكل امبليكاسيون. لاحظوا معايا شنو غنكتب ان كاري موان زان ني با ديفيزيبل بار 8. هذيك الور غنكتبها على شكل امبليكاسيون. شنو قالوا لي تما؟ بان ان مالو بير. دابا باش نمونطري هاد لا كيسيون هادي نقدر هاد اون راه باقي ما ساليش، راه ماشي قلت لكم هادشي فري، لا راه هادشي هو اللي بغيت نمونطري. غير باش نمونطري هاد لامبليكاسيون هادي حيدوا ديك اون مازال ما نديروهاش حيت مازال ما كملتش. راه ماشي قلت لكم هادشي فري، راه هادشي هو اللي بغينا نمونطريو، هادشي هو اللي بغينا نمونطريو في لا كيسيون بي. دابا باش نمونطري هاد لامبليكاسيون نقدر نستعمل الريزونمون بار كونترابوزي ونقدر نستعمل الريزونمون بار لابسورد. مزيان هذيك لابسورد نخليكم تفكروا فيها، غندير معكم بار كونترابوزي. دونك غنمشي لهاد لامبليكاسيون وغادي نابليكي على هاد لامبليكاسيون هادي غادي نابليكي عليها اللوا تاع الكونترابوزي. فين هو هذا الكونترابوزي؟ ها هو، هذه هي بي وهذه هي كيو. دونك راه عندي ليكيفالونس، هاد ليكيفالونس هادي اللي كاينه هنا هي هادي اللي درت هنا. داكشي علاش قلت لكم اون راه ماشي اون هادي فري، لا عندي هادي متكافئه مع هادشي اللي غنكتب دابا مع سا كونترابوزي. دابا شنو هو الكونترابوزي تاع هاد لامبليكاسيون؟ هو النيغاسيون تاع هادي امبليك النيغاسيون تاع هادي. دابا شنو هي النيغاسيون تاع ان بير؟ هذيك ان بير كيو النيغاسيون تاعها هي ان امبير. هاد الشيء راه ما صحيحش ديما، صحيح غير فين؟ صحيح دون ان و زد. دابا راه عندي ان ابارتيان دونك النيغاسيون تاع ان بير في ان ولا في زد راه هي امبير. امبليك النيغاسيون تاع هادي. شنو هي النيغاسيون تاع ني با ديفيزيبل؟ هي ديفيزيبل. دابا راه ماشي قلت لكم هاد اون هادي راه ماشي كنقصد بها هاد لامبليكاسيون فراي، لا كنقول لك بان هادي راه متكافئه مع هادي. دونك بويسكو عندي هاد ليكيفالونس فري دونك باش نمونطري بان هذا فري il suffit باش نمونطري بان هذا فري. دونك اش غندير دابا؟ عوض ما نمونطري بان هذا فري غنمشي نمونطري هذا، حيت الا كان هذا فري الا كان الكونترابوزي فري دونك لامبليكاسيون العادي غادي يكون حتى هو فري. علاش؟ لان هاد ليكيفالونس فري. دابا غنحاول نمونطري هاد لامبليكاسيون هادي. مزيان اش غندير باش نمونطري هاد لامبليكاسيون؟ غنسيبوزي هادشي. اون سيبوز كو ان مالو الا رديتو البال في لا كيسيون قالوا لنا اون ديدوير، قالوا لنا هنايا ديدوير كو. دونك اش غندير؟ غادي نستعمل لا كيسيون اللي قبل اون سيبوز كو باش نمونطري. دابا نعاودها غير بشويه. قالوا لنا في الحقيقه هما مونطريو هذا، انا ما غاديش نمونطري هذا، غنمونطري هذا. علاش؟ لان هادو عندهم نفس المعنى. الا كان هذا فري دونك هذا حتى هو غيكون فري. دونك اون سيبوز كو وباش نمونطري هاد لامبليكاسيون
كنسيبوزيو هادشي ونحاول نلقاو هادشي. دابا هاد ان كي داير امبير، دونك غنمشي نستعمل لا كيسيون ا. دونك بويسكو داك الان اي امبير، دونك عندي جوج الحالات غيكون كيتكتب على الكا الاولانيه ولا الكا الثانيه. دونك هنا غنستعمل ديسجونكسيون ديكا باش نمونطري هاد لامبليكاسيون. عندي جوج حالات، داكشي اللي قالت لي لا كيسيون الاولانيه. بروميير كا هي سي الا كان الان كيتكتب على شكل الكا الاولانيه 4 كا بلس 1 تيلكو كا ابارتيان ا ان. دونك اش غندير دابا في هاد الكا هادي؟ نحاول نمونطري بان انو كاري مونزار هادي ديفيزيبل بار 8 اون. غنمشي هنا بالضمير غنرفع هنا حيت عندي هنا انو كاري، غنرفع هنا او كاري وهنا او كاري. دونك كتعطينا انو كاري كتعطينا هي 4 كا بلس 1 لو تو او كاري. الوغ انو كاري كتساوي الله. دابا هادي ايدونتيتي روماركابل غنحاول نسربي واحد شويه. دونك كتعطينا هي 16 كا او كاري بلس 8 كا بلس 1. الوغ عندي هنا انو كاري موان زان، دونك غنقص واحد هنا وغنقص واحد هنا. دونك عطاتنا انو كاري موان زان كتساوي 16 كا او كاري بلس 8 كا. الوغ ما تنساوش اشنا هي هادي. باش تمونطري هادي خصك تلقى بان هذا كيتكتب على شكل 8 فوا شي حاجه وتكون ديك الحاجه ابارتيان لان. علاش؟ لان هذا ابارتيان لان. الوغ انو كاري موان زان عندي هنا 8 وعندي هنا 8، دونك راه غيكون ديفيزيبل بار 8. دونك عطينا هنا 2 كا او كاري بلس كا فاكتوريزيت ب 8. سمي هذا اكس، دونك راه هي 8 اكس. وما تنساوش داك الاكس راه غيكون ابارتيان لان. خديت هاد الشيء اللي دورت عليه هو اكس بويسكو كا ابارتيان لان، دونك هاد الاكس هذا هو غيكون ابارتيان لان. الوغ شنو اش مونطريت دابا؟ هاد انو كاري موان زان كيتكتب على شكل 8 فوا اكس وداك الاكس ابارتيان لان. دونك كيفاش غيكون انو كاري موان زان؟ راه ديفيزيبل بار 8. واش ساليت هادي؟ لا، راه لا مونطريت الكا الاولانيه، باقي ليا الكا الثانيه. شنو هي الكا الثانيه؟ غنرجع لا كيسيون ا. هي الا كان ان كيتكتب على شكل 3 كا بلس 3 ولا 4 كا بلس 3 تلكو كا ابارتيان للان. دابا السؤال على هاد الان واش كاينه شي تروازيام كا؟ لا، راه مونطرينا في لا كيسيون الاولانيه بان عندي جوج لي كا صافي، هاد الكا ولا هاد. اشنو غندير؟ بنفس الطريقه غنمشي نحسب انو كاري موان زان، غنرفع هنا او كاري وفي الاخر نقص ديك الواحد. يلا رفعوا هنا او كاري وهنا او كاري. ملي غنرفع هنا او كاري دونك عطينا 16 كا او كاري، هاد عطينا بلس 8 كا او كاري. لا ماشي 8 فوا 3 اللي هي 24 بلس هادشي او كاري اللي هي 9. الوغ انو كاري موان زان. علاش درت هاد موان زان؟ لان انا بغيت موان زان. دوك غنقص هنا موان زان وهنا غنقص موان زان غتولي 8. دوك غتولي هي 16 كا او كاري بلس 24 كا او كاري. وما تنساش راه نقصت ديك موان زان، دوك غنقص هنا ونقص هنا تولي 8. يلا عندي هنا 16 وهنا دونك نقدر نفاكتوريزي ب 8. دونك شحال غتبقى لنا؟ غيبقى لنا 2 كا او كاري بلس 3 كا، هنا ما كايناش او كاري سمحوا لي، بلس 1. دابا سمي هذا اكس، دوك عطاتنا هي 8 اكس. وما تنساوش بويسكو هاد الكا ابارتيان ان، دونك هاد لاصوم هذاك الاكس غيكون حتى هو ابارتيان ان. الوغ شنو؟ الوغ انو كاري موان زان مالو راه ديفيزيبل بار شنو؟ بار 8. دوك اش مونطريت بان هذا راه ديفيزيبل بار 8 في لي كاب جوج، في لي كاب جوج. دوك اش مونطريت دابا؟ الوغ شنو؟ الوغ ان امبير هادي راك نقصد بها امبير امبليكا شنو؟ بان انو كاري نسربي شويه، عوض ما نكتب هذا نكتب بان 8 ديفيز انو كاري موان زان. دابا ملي كنقول الور دونك كي داير هاد لامبليكاسيون هذا راه فري وهذا راه عندي هاد ليكيفالونس. دونك بويسكو هذا يفري كيفاش غيكون هذا يفري، دونك احنا مونطرينا به.
نقدر ندير هنايا دونك ونكتب هادشي. علاش؟ لان هذا متكافئ مع هذا وهذا فري، دونك كيفاش غيكون هذا؟ غيكون حتى هو فري. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم، والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.